شو هو الكمبيوتر اللي اخترته ليكون منصة عمل لكل فيديوهاتي؟ هل هو ال AIO أو اللابتوب أو الديسكتوب؟ ومثل كثير من ردودكم على الفيديو السابق فأنا اخترت الديسكتوب ولثلاث أسباب أساسية. والأولى هي استطاعتي لطلب القطع اللي أنا محتاجها من أي شركة، وثانيا صعوبة الوصول إلى نفس الأداء بنفس المبلغ المال اللي فيني أستثمره في الكمبيوترات الثانية. وآخر نقطة مهمة إنه قدرتي لتبديل وبيع القطع واسترجاع نسبة من الاستثمار اللي عملته في هذا الديسكتوب. لتتابعوا كل ما هو جديد على قناتي اشتركوا فيها ولدعمي بلايكاتكم وارائكم في الكومنتات. رح ابتدي اتكلم عن القطع الموجودة في كل ديسكتوب. اولهم المعالج وقطعة التبريد، اللوحة الام، ذاكرة الوصول العشوائية او ما تسمى بالرام، كارت الشاشة، وحدات تخزين الملفات والبرامج، مورد الكهرباء، وعلبة الكمبيوتر ونظام التبريد للقطع. وبنفس الوقت رح تحتاجوا لقطع مثل الشاشة والماوس والكيبورد. عندكم نوعين من الديسكتوب اللي فيكم تشتروها. النوع الأول اللي بيكون جاهز من شركات معروفة مثل ديل، أبل، اتش بي، أو قطع تجميع أنتم تختاروها من شركات مختلفة. وبنفس الوقت بيجي بنظامين تشغيل، نظام الأبل أو نظام الويندوز. لكن راح أشيل فكرة الأبل من الخيارات الموجودة للأسباب التالية: أولا السعر، ثانيا عدم توفر الألعاب، وثالثا عدم قدرتي على تخصيص القطع إلا من شركة أبل نفسها. فبنستبعد هذا النظام وبنختار الويندوز. قطعتين بيرتبطوا ببعض، هم المعالج واللوحة الأم، وهدول الاثنين من أهم القطع اللي لازم تختاروها بعناية تامة ليكونوا مطابقين وبيناسبوا لبعض. الشركتين الأساسيتين في عالم الكمبيوترات هي AMD وإنتل. ومن أساسيات المعالج هو عدد الأنوية والخيوط المبنية داخلها، وسرعة المعالج اللي بإمكانية المعالج أن يوصل ل 64 نواة وبسرعة 5 جيجا هرتز. يعني كل ما كانت عدد الأنوية والسرعة أعلى، كل ما كان المعالج أقوى في العمليات اللي بيعملها. وبنفس الوقت لازم تتطابق اللوحة الأم مع المعالج اللي بتختاروه. وفي كثير من الشركات المشهورة اللي بتصنع لوحات الأم. في فريقين للمعالج المبني في كل كرت شاشة وبسموهم الفريق الأخضر والأحمر، اللي هم انفيديا و AMD راديون. المهمة الأساسية لكارت الشاشة هي توفر الذاكرة لرسم الألعاب، صناعة أو مشاهدة الفيديوهات. وبيميز كارت الشاشة بقوة الذاكرة اللي فيها، وممكن وصولها ل 24 جيجا بايت. وسرعة المعالج اللي بتكون مختلفة حسب الشركة اللي بتصنع اللوحة تبعت كارت الشاشة. الذاكرة العشوائية مهمتها إنه هي جعل الألعاب والبرامج اللي بتشغلوها سريعة وما تتأثر عليكم نهائيا. وبالعادة بتلاقوا قطعة الرام الواحدة فيها ذاكرة بين 8 ل 32 جي بي، والسرعة اللي بتنقل فيها البيانات ممكن توصل ل 4400 هرتز. ساعات التخزين لها أنواع كثيرة، بس المايكرو اس دي والام ام سي فينا نشيلهم لأنهم ما بينفعوا في تشغيل البرامج اللي عندنا. فينا نستخدمهم في التليفونات والتابلتس وغيرها. القرص المغناطيسي أو الHDD هو من أقدم ساعات التخزين اللي لسه فيه كثير شركات تستخدمها في السيرفرات أو لعمل أرشيف لتكون أقراص احتياط وحماية للملفات اللي عندهم. ال SSD وال NVMe SSD هم من أجدد أنواع ساعات التخزين اللي سرعتهم كثير عالية، واللي بتساعد على تخزين البيانات وتشغيلها بشكل أسرع وفعال. وبتوصل ساعات التخزين ل 4 تيرا بايت أو أكثر حسب نوع سعة التخزين. وقراءة وكتابة الملفات بتوصل ل 7 جيجا بايت بالثانية. لتشغيل كل القطع اللي ذكرناها بنحتاج لمورد طاقة اللي يستوعب جميع الأحمال المطلوبة من كل قطعة اللي راح تركب على الديسكتوب. وبهذا مورد الطاقة ممكن يوصل ل 1600 واط، وبيجي بثلاث أنواع: الفولي موديولر والسيمي موديولر والنون موديولر. والفرق الأساسي إنه تخصيص الكوابل المطلوبة للقطع الراكبة بالفول موديولر، والنون موديولر بتكون جميع الكوابل طالعة من ظفيرة واحدة فقط. لتبريد جميع القطع الموجودة يوجد نوعين من التبريد، يا عن طريق المراوح أو عن طريق التبريد المائي اللي بيكون فيها مضخة والمحلول اللي يبرد القطع مثل المعالج، كرت الشاشة، وسعة التخزين. وآخر قطعة اللي بتجمع كل هذه القطع هي علبة الكمبيوتر، ووظيفتها إنه تجمع كل هذه القطع بشكل سلس وجميل لسهولة الصيانة والتهوية للقطع. وبيجي حجم هذه العلبة على حسب نوع لوحة الأم وحجمها والقطع اللي راكبة فيها. وبعد ما تعرفتوا على القطع الموجودة في كل ديسكتوب، شو برأيكم أحسن قطعة ممكن أختارها؟ اكتبوا لي بقسم الكومنتات شو ممكن تختاروا بمبلغ 6000 درهم إماراتي. أتمنى أنكم استفدتوا من الحلقة وعجبتكم، ويا ريت لا تنسونا بالشير واللايكات. وإذا عندكم أي أسئلة بعد اكتبوا لي إياها في الكومنتات تحت. نراكم في الحلقة القادمة. تيك كير ومع السلامة.